ضمن أنواع السياحة، سياحة الآثار، سياحة تاريخية، فكرة السفن الغارقة، الشيبركس. هذا دائما عنصر جذب للغواصين وللسياح بشكل عام، أنه الواحد يروح لمناطق فيها سفن غارقة. صحصحونا استعدادا للتصوير، كله فايق. أول مرة أشوفكم كذا. يلا خلصوا مشوا. أهلا وسهلا. نروح للي احنا شايفين الأورنج هنا، البوي هنا تحتنا دحين السفينة. اقتربنا من الأكشن. من ضمن السفن الغارقة ماربل شيب أو سفينة الرخام. في البحر المتوسط مكتشفين آلاف السفن الغارقة، آلاف، والبحر الأحمر لسه مو مكتشف. هنا يقولوا اكتشفوا إلى الآن 25 ولا 30 سفينة، لأنه لسه ما في اكتشافات زيادة. طبعا هذه السفينة عليها خلاف، ناس تقول 1855، ناس تقول 1976. المتفق عليه أنها سفينة اسمها سفينة الرخام، حاطين فيها رخام وكذا قطع أثرية رخامية يقولوا من العصر الروماني، وغرقت بسبب عاصفة حصلت في المنطقة هنا. بس جيدة، باين الحدود حقتها. مشيت كذا على جنب السفينة، بعدين دخلت جوا زي ما انت عارف هي غرفة كانت ولا ايش، دخلت وطلعت. في الحمد لله عندنا آثار فوق الأرض وعندنا آثار تحت البحر. صدنا سمكة؟ صادوا سمكة. فهذه بنت الرباط. دي اسمها. مو قلت لي ماتت. ايش في؟ لا ما عورتك بس. ما عورتني بس قلت لي ماتت. توفيق. والله ما الله يزيدك توفيق.